السلام عليكم، صباح الخير يا وجوه الخير. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا متهنيين وبأتم الصحة يا رب. ان شاء الله تكونوا عقلتوني من صوتي، ان شاء الله تكونوا عرفتوني، مع انه اسم القناة تغير mais normalement الصوت تاعي قاعد هو هو، قعدت انا راح نبقى معكم باذن الله. مرحبا بكم في قناة جديدة، محتوى ان شاء الله راح يكون محتوى نفسه، مش حيكون متغير. Bon، اللي تقلقوا عليا، اللي تحيروا عليا، نقول لكم البنات حقكم كامل عليا. الله غالب، صراو لي ظروف فوق طاقتي، ظروف هادو اللي مش حنقدر نحكي عليهم في القناة، ولا اللي حبت تستفسر، اللي حبت تسقسي، نقول لكم راح نخليكم رابط الانستغرام، ارواحوا كامل سقسوني كيما تحبوا راح نجاوبكم، لانه كاين بزاف هنايا جماعة اليوتيوب ما راهم فاهمين والو، يعني رقدوا ناضوا لقاوني ما كاش، بدون سابق انذار وبدون حتى حاجة، ودوك ما نقدرش يعني نوضح لكم exact. الله غالب لي ظروف. نقول لكم انه المرة الاولى ربحنا الحمد لله، المرة الثانية خسرنا. الخسارة كما نقولوا الضربة اللي تجيك وما تقتلكش دائما تقويك. جاتني ضربه كما نقولوا الحمد لله على كل حال، جاتني ضربه صدمة حياتي، تقدروا تقولوا كان راح تكون نهاية المشوار ديالي، والحمد لله عاودت وقفت على رجليا. ويقول لك الواحد كي يكون قوي ويكون على بالو واش راه يدير ويكون على بالو بروحو، eh ben ما حتى حاجة تجي وتهزو. مع انه جاتني ضربه قلت لكم صحيحه، ما كنتش نستناها كامل، وما كنتش متوقعه انه لما نلحق لهذاك المستوى ولا نلحق لهذيك النقطة اللي كنت حابتها وكنت متمنيتها، ومن بعد يجي واحد ويحشك directement. دوك حسبي الله ونعم الوكيل يا اختي. هذا واش نقدر نقول لكم البنات، وما نقدرش نوضح اكثر ولا اقل. راهم جايين نهارات ونعاود نوضح لكم، لانه même اذا وضحت دوكا في هذه القناة راح يكون risque عليا، c'est pour ça راني نتحفظ، راني نهضر لكم هكا en général. L'essentiel ان شاء الله تكونوا عرفتوني، انا هي ام نايا، oui مرحبا بكم في قناتنا هذه. ان شاء الله تكون بداية جديدة، محتوى جديد، ونكمل معكم كما كنت، لانه انا ما نقدرش نستغنى عليكم. على بالي بلي ما تقدروش نتوما تستغناو عليا. كاين اللي جاوني الانستغرام وراهم يطمنوا ويقولوا لي واش صرالك، وكاين اللي كانوا معايا في مصيبتي، يعني نهار صرالي هذاك الظرف كانوا معايا vraiment واقفين. نقول لكم بارك الله فيكم، ربي يخليكم وحده بوحده، الله يعطي لكم صحتكم، والله يخلي لكم ويحقق لكم شراكم متمنيين. ما كاش وحده ما خلاتليش يعني دعوه مسقمه، ما كاش وحده ما وقفتش معايا حتى عاودت استرجعت قوايا، والحمد لله. هذه هي à chaque fois نقول لكم الضربة اللي ما تقتلكش تقويك. دائما لازم نكونوا واقفين. Eh ben راح نكملوا la routine تاعنا كيما شفتوا، كيما العادة راح نبقى معكم في ال régime bien sûr، مش راح نخليكم. كيما بدينا ريجيم وقلت لكم انه راح نوقف معكم في الريجيم ديالكم، eh ben راح نواصلوا فيه. الفيديو تاع اليوم راح يكون متنوع. هنا كيما راكم تشوفوا كان الزوج قضى لي شوية مشتريات، قضيان للدار و en même temps قضيان ليا انا. جبت هذاك الياغورت تاع البروتين، بزاف هايل البنات، ما فيهش بزاف سعرات حرارية. على بالكم بلي راني نتبع نظام السعرات الحرارية، يعني راني نحسبهم واش ناكل، نحسب ما نديباسيش 1200 سعره حرارية في النهار. اللي راهم يسقسوني كيفاش نحسب، نقول لكم كاين des applications البنات، طلعوهم من App Store ولا من Play Store، اكتبوا برك، كتبوا تطبيق حساب السعرات الحرارية، يخرجوا لكم بزاف، وهكذا تولوا تصوروا الماكلة ديالكم وتحطوها، راح يحسب لكم شحال فيها، تاكلوا واش حبيتوا وشنو تيفيتيو les pâtes، تيفيتيو الغازوز، الخبابز، المعجنات، هادو كامل نحوهم من حياتنا ونولوا ناكلوا نظام غذائي صحي. راح تقدري تاكلي كلش، تاكلي les fruits، تاكلي الخبز كيما انا ناكل الخبز الطبيعي ولا الخبز الكامل، تاكلوا ال yaourt nature، تاكلوا الارز، الخضرة، يعني البروتين، البيض، الدجاج، الاسماك، اللحوم، راح تاكلوا كلش البنات. وشنو راح تنقصوا في الوزن و en même temps راح تغارديو الصحة ديالكم. يعني صحتنا هي الصح، والصحة تاعنا تبدا من نظام غذائي صحي متوازن. انا هنا كانت اول وجبة ليا كما راكم تشوفوا قطعة تاع الخبز توست القمح الكامل ولا ال pain de mie مع شوية تاع الخيار والمندارين، وهذه هي الوجبة الاولى. كنت كليتها وخرجت، قلت هكا نروح نضرب طل على الماعن نشوفوا واش كاين واش ما كاش، مع انه قرب رمضان ان شاء الله. على بالي بلي كاين بزاف اللي عندهم هوس تاع الماعن، وانا وحده منهم البنات. يا لو كان نجيب كاس فنجان. فنجان، طباسه، ما على باليش، نزيد حاجة هكذا باش نحس بلي صح راح نستقبل رمضان بحله جديدة. وكل واحد وكيفاها. هنا ضربت طله à peu près، لقيت بلي الماعن راهم يعني في متناول الجميع، راهم les prix raisonnables، يعني راح تقدروا تقضوا، ماشي حاجات غاليين كيما كانوا واحد الوقت. قضيت شوية حاجات mais مش حنبارطاجيهم معكم في هذا الفيديو، راح نخلوهم ان شاء الله في الفيديوهات الجايين نوري لكم واش قضيت. و même اذا كنتم حابين نبداو تحضيرات رمضان خلوا لي في les commentaires نعاود نحضر من دار جديد، مع انه الفيديوهات الاولين كامل راحوا، خسارة كبيرة ليا، mais لا علينا، الحمد لله الحمد لله، الخير فيما اختاره الله. يعني عسى ولعل تكون هذيك القناة اللي فاتت تكون بالك فعل ماشي مليح ليا، ولا كانت حتى لي حاجة، ولا وقدر الله ما شاء فعل. الحمد لله رضيت بحكمة ربي، يعني واش مد لي ربي سبحانه راضية به، الحمد لله يا ربي. هنا بعد ما ضربت طله في ال côté تاع الماعن رحت نضرب طله تانيك في الحوايج، قلت en même temps نشوف واش دخلت سلعه جديدة ونشري لهم تانيك حاجات للبنات، لانه كانوا ناقصينهم هكا شوية، هكا حاجات ماشي حاجات كبار. قلت نبارطاجي معكم تشوفوا واش كاين في الاسواق à peu près. كاين حاجات عجبوني، كاين حاجات ما عجبونيش. كيما هاد les Ugg انا نموت عليهم البنات، نحبهم، كنت نشوفهم بزاف هكا في les jeunes filles ومنا، mais كي لقيتهم هكذا صغار وب les prix قلال، دوك نقول لكم شحال شريتهم. et ben بروفيتيت وجبت زوج لبناتي هكذا منهم. وتاني كي رجعت للدار قلت علاش ما نصور لكمش الحوايج اللي كانوا وصلوني، ونقدر نقول لكم باللي هذا c'est un bon plan يا البنات. وكي نبارطاجي معاكم حاجة اعرفوا بلي على ضمانتي على رقبتي، والله ما نبارطاجي حاجة ماشي شابه. et ben هاد المرة حبيت نبارطاجي معاكم هادو ما les trench-coats لي vraiment بزاف شابين، que ce soit la finition تاعهم ولا في لبستهم. راكم على بالكم genre كي نزيدوهم فوق الحوايج يزيدوا النص. تما اذا راكي حابة تكسي بنتك ان شاء الله للعيد لا كنا من الحيين، تقدري تزيدي لها هكا هادو ما les trench، راهي عندها ما بقالهاش بزاف في stock، راني نقول لكم من دوكا ما بقالهاش بزاف. السعر تاعهم في متناول الجميع، راهي تحسب فيهم 250 الف au lieu 280 الف، يعني كي تقولوا لها جيناك من عندنايا راح كامل تحسبهم لكم ب 250 الف les trench. شوفوا لي البنات تحسب تاع عندها من عامين حتى ل 12 سنة، تاع عامين حتى ل 10 سنين تحسب فيهم 250، 10 سنين و12 سنة تحسب فيهم 300 الف voilà. mais بصح كي تانيك دارت لكم un code promo واحد اخر، كي تقولوا لها بلي جينا من عندنايا واش راح دير لكم البنات، يعني حاجة بزاف هايلة. اللي حبت تدي deux trench par exemple، زعما تدي واحد لبنتك في عمرها 8 سنين والاخرى بنتك في عمرها 12 سنة، راح تحسبهم لكم prix واحد، يعني 250 250، 500 الف au lieu 550. تسمى هذاك تاع 12 سنة ما تحسبهم لكش 300 الف، حتى تنقص له ال prix وتتهلا فيكم. والله انسانه ما شاء الله، قلت لكم الخدمة تاعها تهبل وكل حاجة عندها بالطبع. هادوما les trench اللي كانت بعتهم لي لبناتي، واحد في الباج وواحد في ال gris. وشوفوا لي يجوا خفاف هكا، تقدروا تزيدوهم فوق les jupes، les robes، السراول، يعني واش درتوا لهم من الداخل راح يجوا شابين. انا كيما شفتوا العام اللي فات لا راكم شافين، كنت قضيت تاني من عندها، كنت جبت لها trench-coat لبنتي في ال noir، جاها بسم الله ما شاء الله مع godasses جاتها روعه. et ben هادو مثلا قلت نقارديهم نخبيهم للعيد، pourquoi pas البنات، بالك منا العيد ان شاء الله كاش ما نشوف واش نماري لهم ونديرهم لهم يلبسوهم. même نتوما البنات بروفيتيو، ما بقالهاش بزاف، راني نقول ونعاود ما بقالهاش بزاف، بروفيتيو اشرو منهم راح تلقاوهم. نخلي لكم هنايا la page انستغرام تاعها تبان هنا، numéro téléphone، la page تاع فيسبوك، راح تشوفوهم كامل هنا، ونخليهم لكم في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت. وقولوا لي شكون اللي مع فكرة انه تشري حوايج تاع العيد من دوكا. والله حبيت نطرح عليكم هذا الموضوع ونحكوا فيه هكا en même temps باش ننسى همي و en même temps نقصر معاكم البنات. شوفوا لي عبالكم دخلت لواحد la page تاع الفيسبوك لقيتهم يحكوا على حوايج تاع العيد، وحده بوبليات قالت لهم بلي شريت حوايج تاع العيد لبناتي، تهنيت نقصت زوج ومازالوا لي زوج. ومن بعد طاحوا عليها في les commentaires يا البنات واش يهضروا لها الهضرة هذيك غير اللي تحبس المخ، غير اللي تقولها mais انتي مريضه وكيفاش تبداو تجيبوا العيد من دوكا، حنا رمضان مازال ما وصلش وانتم جبتوا العيد ومنا ومن هيك، يعني حطوا لها عليه من تحزن، خلاوها حتى تتقنط هذيك المخلوقه. ومن بعد قالت لهم بلي انا ما نقدرش نشري حوايج تاع العيد من دوكا، ومن بعد انا من هذيك يعني من هذوك les commentaires جاتني في راسي انه يعني كل واحد وظروفه، كل واحد ومعيشته، كل انسان ويدير على حساب مقدوره وعلى حساب جيبه. donc بالك هذيك المخلوقه اللي عندها اربعه، يعني نقصت زوج ومازالها زوج، بالك الدخل تاع الزوج تاعها يكون دخل متوسط، بالك ما عندهمش بزاف دراهم، بالك دوك انتي راجلك يخلص حاجة كبيرة الله يبارك راح تقدري في شهر تشري كامل ولادك. كاينه واحدة اخرى اللي ما تقدرش، كاينه واحدة اخرى اللي لازم شهرية تاع الزوج تاعها تقسمها على 3 خطرات ولا على 4 خطرات باش تقدر توفق وتشري لولادها. تسمى ماشي لازم نجرحوا الناس. دوك نوري لكم ثاني هاد l'ensemble اللي دالي عقلي واش نقول لكم عليه، ونعاودو نولوا لل sujet. شوفوا لي هاد l'ensemble البنات، كي تشوفوا هكا يبان لكم normal، mais porté والله العلي العظيم غير واحد الحطه. دوك déjà دوك نصور نوريه لكم كيفاش يجي porté. شوفوا لي la jupe كيفاش جاية، فيها هذوك les trucs هكايا، فيها هذيك التفصيله جاية on dirait زعما يتبان لكم، مع هاد la chemise تجي لداخل، مع هذاك البابيون اللي يتربط من الفوق، حاجة كي تتلبس بالطبع والشان. والجين على بالكم بلي راهو داير حاله هاد العام، mais القماش ديالو جاي هذاك الخفيف، ماشي هذاك الجين اللي يابس اللي ما تقدرش تحرك به بنتك. au contraire يعني كي تلبسو راح تكون به confortable، تحس روحها خفيفة ويجي تان شباب شباب في اللبسه ديالو. ال prix تاعو بزاف هايل، قلت لكم روحوا عندها قولها جيناك من عند نايا راح تتهلا فيكم باذن الله. شوفوا لي هذيك الشلقه اللي جاية هكايا في الوسط وكيفاش طالع التفصيله ديالو، فيه deux poches هامليك هنايا، واحد من واحد من، même هذوك القفالي يعني يتفتحوا يتلبس كيما كاشوميز بزاف هايل. وفيه هاد لاستيك في اليدين روعه، لبساتو بنتي جاها ما شاء الله top top top، ما عندي ما نقول لكم. et ben كيما قلت لكم راح نكملوا نهضروا في ال sujet. قلت لكم هذيك المخلوقه peut-être ما عندهاش، يعني دائما نقولوا التمس لاخيك المسلم عذرا، يعني 100 عذر ماشي عذر واحد. دوكا هي مادام قالت لهم انه اني نقضي لولادي، بالك ماهيش لاحقة، ما تلحقش باش تقضي كامل لولادها، ولا بالك ماهيش لاحقة باش تكسيهم كامل. donc كل واحد ومعيشتو. على بالنا بليك راهو جاي دوك هذيك ان شاء الله رمضان ما بقالوش بزاف، واحد الشهر وسمانه ولا شهر وسمانتين، الناس يبداو يوجدوا لرمضان، وبعد موراها تجي كاطو تاع العيد، ومن بعد يجي موراها العيد. تما كاين ناس اللي يحبوا ينقصوا من دوك، يحبوا ينقصوا شوية تاع حوايج تاع العيد، يحبوا ينقصوا شوية ما باليش انايا قضيان لرمضان. Même على بالنا بلي الدنيا هذه ما نحصيولهاش، بالك حنا دوكا اليوم رانا حيين، بالك غدوه ميتين، mais بصح ربي خلقنا في الدنيا هذه باش نخمو لها، يعني خلقنا في الدنيا باش نسعاو. لو كان هكذاك ما جيناش نسعاو كان كل واحد فينا يعطي له وقتاش يموت، ونقعدوا مربعين يدينا، واحد فينا ما يخدم، واحد فينا ما ياكل، واحد فينا ما يسعى، وواحد فينا ما يشري ما يبيع ما يدير حتى حاجة. جوغ نربعوا يدينا ونقعدوا نستناو الساعة هذيك اللي تلحق ونموتوا فيها. et ben ربي خلانا الموت مجهولة، يعني الموت خلاها مجهولة، واحد ما على باله. لهذا الانسان تخلق في الدنيا هذه باش يسعى ويتسبب ويعيش الغدوه. تجي تقول لك زعما مثلا كيفاش راكي ضامنه تعيشي غدوه، انا مانيش ضامنه، bien sûr ضامنه ربي، هذه مفروغ منها. دائما يقول لك اعمل ليومك كانما تموت غدا. Bien sûr الواحد يخدم تاع النهار تاع اليوم، يصلي فيه، يعبد فيه، يدير فيه كل حاجة اللي لازم، بصح ما يمنعناش ربي سبحانه انه نخمو الغدوه، نخمو واش نلبسو ولا نخمو واش ناكلو ولا نخمو واش نديرو. شو هذه ماشي ممنوعة ولا حرام ولا même هي دوكا اذا كسات وليداتها انا ما جاتنيش bizarre، mais les commentaires اللي جاوني bizarres، الناس اللي مرض، والله صدقوني غير الناس اللي مرض. دوك يا ناس كل واحد يعيش كيما حب. وقولوا لي نتوما est-ce que مع فكرة انه تقضوا لولادكم وتنقصوا لهم، ولا مع فكرة انه تعيشوا كل نهار ونهارو؟ وهذاك اللي يعيش كل نهار ونهارو صدقوني انه الله يبارك عليه لبس به، يعني معيشيا وماديا، والله يبارك وربي يزيد لكل انسان وربي يفتح على كل مؤمن، وكل واحد الله يعطي له على حسب قلبه وعلى حساب واش يتمنى. هذه هي اللي حبيت نقولها لكم، ولا النقطة اللي حبيت نتطرق ليها. كيما شفتوا تانيك كانت لحقتني هاد la robe كانت من عندها من نفس la page، دارت لنا entre هاد le jean اللي راكم تشوفوا فيه مع هاد القماش اللي نموت عليه، هاد القماش اللي vraiment بزاف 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 شباب. هادو هما الحوايج البنات اللي كنت حابة نوريهم لكم. تحبوا تتواصلوا معاها اتواصلوا معاها وراح تتهلا فيكم. واذا حبيتوا ت profiter و ما بقى لهاش بزاف، راني نقول لكم les trenchs، eh ben profitez و كيما نقولوا au moins هذيك la remise تنقص لكم شوية au lieu تجيبوا. Trench ب 280 الف راح تجيبوه غير ب 250 الف. هنا كيما راكم تشوفوا، هنا كنت قضيت لهم هذوك les UGG اللي قلت لكم كانوا عجبوني. Bon، كنت خلصت لهم الوحدة ب 150 الف، جبت لهم زويجه هكا ب 300 الف. ولازم دائما يلبسوا كيف كيف، يخرجوا كيف كيف. Donc اللي عندها البنات و surtout اللي زايدين على بعضهم راهي تعرف واش راني نهضر. كنت جبت هاد الشابو تاع الروس اللي دالي عقلي، كنت حباتو في ال blanc mais ما لقيتش قد راسهم، لقيت غير هذا في ال marron. تاني كي تلبس روعه بزاف شباب. هذا كنت خلصتو 80 الف، voilà. وتاع الكبار 120 الف. كنت حابة نجيب واحد ليا، من بعد وليت annulيت، قلت لا لا ما كان له، مع الخمار ومنا وليت annulيت. هنا كيما راكم تشوفوا، كنت جبت لهم تاني les chapeaux هادو ما 40 الف كنت خلصتهم مع les gants تاعهم، mais les gants تاعهم كانوا لبسوهم، ما باش وين نحطوهم. جبت واحد هكذا كي هذا الكبيرة وهذاك اللي فيه les pompons الصغيرة وفيه هذوك الودنين تانيك تاع القطه. هادو هما يعني المشتريات اللي كنت قضيتهم. هادو ما يجوزوا بهم شتا البنات، ماشي للعيد ولا. هاي déjà خرجت به، انا صورت لكم كيفاش جاها. شوفوا les trench-coats كيفاش جاها تانيك، جاها ما شاء الله. هذه بنتي صغيرة و même هاد ال UGG عجبوني بالبزاف. وكل واحد ورايو، كل واحد واختياراته. وان شاء الله كي نشري حوايج تاع العيد راح نpartagيهم معكم. Mais بصح شوفوا لي القناة هذه، نقولوا نعاود، قناة جديده. البنات ما تنساوش ديروا l'abonné فيها، ما تنساوش ديروا j'aime. اللي عرفتني تpartagيني، الناس اللي ما يعرفونيش قول لهم كامل بليك انا هي نايا، عاودوا ولوا كيما كنا ان شاء الله. Même الاسم هنا راهم بدل عليكم، mais ما نقدرش نعاود نحط نفس الاسم لاني ما نقدرش نشرح لكم البنات، والله ما نقدر نشرح لكم. قلت لكم اللي راهي حابة تعرف علاش تبدلت وعلاش ما كاشني وعلاش رحت ما بين ليلة ونهار، ارواحوا الانستغرام باذن الله، والله غنفهمكم كامل. و déjà تفهموا، راني حاط لكم غير في الانستغرام اللي راح تفهموا واش صرا واش كاين وتفهموا كل حاجة وفيها خير ان شاء الله. هنا العشاء كنت درت لهم روز بيض كنت طيبته. على بالكم الروز يجي مفلفل وراحوا كامل les recettes، بصح نعاود لكم باذن الله كامل les recettes اللي راكم حابينهم. تان واش حبيتو نبدا لكم، خلوا لي في les commentaires. حبيتو نبداو تحضيرات رمضان قولوا لي، حبيتو نبداو ب les recettes قولوا لي، يعني واش حبيتو راح نعاود نولي à zéro باذن الله ونعاود نطلع. بصح نسحق تشجيعات ديالكم لانه راني محبطه، واش نقول لكم، محبطة محبطة ومنهكه في نفس الوقت، عيانه ما تقدروش t'imaginيو. وكي عاودت وليت وتخطيت الصدمة راني نشعل شعيل صدقوني. Mais بصح كيما قلت لكم، tellement نحبكم و tellement والفتكم، صدقوني ما نقدرش نبعد عليكم. مع انه مع الاول في هذيك الصدمة اتخذت انه ما نرجعش نهائيا لليوتيوب، والله غير اتخذت قرار، قلت خلاص ما نزيدش نرجع ابدا وبتاتا، يعني ننساه. ومن بعد كي ريحت مع روحي حسيت باللي حاجة راهي ناقصتني، impossible انا نوض صباح وما نضربش طله على les commentaires ديالكم، ما نقدرش هكا نفتح عينيا وما نشوفكمش. L'essentiel نقول لكم تهلاو في روحتكم، وصلنا la fin de la vidéo وسلام.